في هذا l'exercice غادي نمونطريو هذا بان هاد لا فورم ديفيرونسيال اوميغا راها فيرمي و اكزاكت دو فاسون تيوريم دو بوان كاري و بلا ديفينيسيون وموراها غادي نحسبو واحد لانتيغرال. هنا سواء اوميغا لا فورم ديفيرونسيال ديفيني سور u x y à partir de r2 y supérieur à 0 هو راح يجينا زيرو باش ما يكونش عندنا مشكل. قال لك montrer que oméga est fermé. عندنا اوميغا هي تتكتب على هذا الشكل هذا بي دي اكس y دي اكس بلس دي y avec p ديال اكس y باش نبينها فيرمي غادي نبين بان لي ديريفي كروازي سون ايغال. لا ديريفي ديال بي بارابور ل y هي موان 2 x على y او كاري و لا ديريفي ديال q sur x هي هذيك موان 2 x sur y carré, donc ils sont égaux, donc oméga est fermé. Deuxième question, montrer que oméga est exact. Oméga est exact. غادي نستعمل théorème de point carré. En effet, oméga est fermé plus u est étoilé. علاش étoilé؟ قلنا لي زيغريك كي سون بوزيتيف وهنايا راه خديتي مثلا اي بوين هنايا راه كاع راه اي سيغمون راه غادي يبقى في هاد البارتي هادي. هنايا راه الايغريك ما داخلش، ولكن علاش انت دوز هنايا من الايغريك؟ ما عندك فين تمشي هنايا الا بغيتي دوز الايغريك، راه الدومين حدوها الايغريك كي سون بوزيتيف. دونك هاد لوفير راه ايطوالي تريفيالمون ايطوالي كاع راه باينه. خاصك تلقى غير واحد البوين تيل كو سوا اوميغا راه اوميغا ا كيبقى تما في داك الدومين ديالنا. عندنا اوميغا اي فيرمي بلس u اي étoilé d'après point carré. Oméga est exact. دابا غادي نستعمل الديفينيسيون باش نبين بان اوميغا اي exact. غادي نستعمل la définition pour montrer que oméga est exact. Je cherche l'existence ديال واحد لا فونكسيون هنايا واش كاينه لان راه باغي نبينها exact. Est-ce qu'il existe واحد لا فونكسيون f من u ل r de classe C1 telle que oméga égale à df. عندنا oméga égale à df هذا équivalent à 2x sur y dx moins x carré sur y carré dy et il y a la dérivée partielle de f par rapport à x dx plus la dérivée partielle de f par rapport à y dy. هذا équivalent à la dérivée partielle de f par rapport à x égale 2x sur y ou la dérivée par rapport à y هي moins x carré sur y carré. غادي نحاول نجبد f من هنا. f ديال x y راه هي x carré sur y plus واحد la constante qui dépend de y. دابا غادي نديريفي هادي بارابور y هي moins x carré sur y au carré plus a prime y égale لهادي. هادي تسامبليفيا غادي تبقى a prime y égale à 0. Donc a y égale à une constante. وخصني نلقى غير واحد الفونكسيون وحده غير اون بريميتيف
Donc, dès que le constant, on a f de xy égale à x carré sur y. Donc, la fonction f de classe C1 telle que oméga égale à df. Donc, f est une primitive de oméga. Alors, oméga est exact. Les formes différentielles exactes. Les formes différentielles exactes عندهم واحد الخاصية مهمة بزاف. من كنبغي مثلا نحسب الانتيغرال ديالها على واحد لا كورب سي de classe C1 par morceau ديال اوميغا و اوميغا exact. راه هاد الانتيغرال هذا ne dépend pas du chemin suivi. L'intégrale dépend uniquement des extrémités. Par exemple, ناخذ هنايا مثلا 2 points 1 1 و 2 3. عندنا اوميغا هي دي اف لانها فورم ديفيرونسيال اكزاكت. دونك هذه هي اف ديال 2 3 موان اف ديال 1 وغادي نعوض هنايا شحال عندي اف هي اكس كاري على ايكغيك. اكس كاري على ايكغيك هي 4 sur 3 موان 1 اللي هي 1 sur 3. دونك ملي كنبغي نحسب الانتيغرال ديال اون فورم ديفيرونسيال من واحد البوان ا لواحد البوان بي، هذيك الانتيغرال نو ديبون با دو شومان سويفي. كيل كو سوا داك الشومان اللي غادي نمشي ليه راه غادي نلقى نفس الفالور نفس الريزولتا. دونك كناخذها لي زيكستريميتي، سواء نطول الطريق ولا نقصرها ماشي مشكل، غادي نلقى نفس الريزولتا. عندنا اوميغا اكزاكت. Donc l'intégrale ne dépend pas du chemin suivi. Mais uniquement des extrémités A et B. Donc l'intégrale de oméga, on voit l'intégrale من A à B. وغادي نلقى نفس الفالور quel que soit le chemin suivi. هنايا عندي B هي f ديال 2 3 moins f ديال 1 1 هي 4 sur 3 moins 1 sur 3 moins 1 اللي هي ديجا عطاني 1 sur